سويت بانيا لوسي، وهذا شوف الرز، رز بسمتي. واليوم لوسي راح اخليها تجرب بانيا، بانيا على الطريقة ما اعرف العراقيه، السوريه، اللبنانيه. المهم انا شفت يوتيوب بالانترنت، سويت على الطريقه. شوفوه، هاي البانيا، الله الله الله، شوفوها تخبل. شلون رايكم بيها؟ والله مسويها مضبوط لو لا؟ بانيا باللحم، شو تقولون؟ بس هاي بانيا مجمده جبتها. شو رايكم بالله؟ قولوا لي شلون هالبانيا، مسويها زين لو لا؟ والله هاي حاولتي لوسي حبيبتي. Wow. وجبت لك هاي البانيا. Wow. شوف، هذا الرز بسمتي وهاي البانيا. Wow. اللي اريدك تجربيها. Okay. مو لا، مو تاكلين بالشوكه. إيه، ما حد ياكل Why? بالشوكه، البانيا تناكل بالخاشوقه، مو لو لا؟ Okay. يلا جربيها. انا حتى ما مجربها، ما اعرف طيب ولا لا. شلونها؟ It's very tasty. Oh my طيبة. God. It's very very tasty. وانا ما اعرف Wow. بعد لا تجرب البانيا على مال الامهات شلون تطلع طعمها. It's tomato. هاي هيك and تسوين بعد، هاي هيك تسوين. Like this. Okay. Gonna try. هيك تسوين. Okay. هيك تاكلين. Okay. Oh, so hot. ما يحار، ريحة حلوة قوي. Okay. You like it? اللحم حلو قوي. المهم هات جربي هيك ويا اللحم، try. شلونها؟ شوف. It's very good. طيبة حيل؟ والله طعمها طعم بانية، بس مو نفس اللي انتم اللي تسووها بالبيت الامهات، ما اعرف. Wow. لا تاكلي بالشطر، تاكلي بالخاشوقة.